بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. معكم الأستاذ خالد الناجي في هذا الفيديو الجديد اللي غنخصو لتصحيح التمرين الثالث دائما من فقرة المكملة بالأجزاء انتغراسيون باغ بارتي. الفقرة التكامل الأول هو اش المقترح اللي كيساوي إكس على كوس كاري دو إكس دي دو إكس. على بركة الله نمر إلى الحل. التكامل الأول اللي غنسميوه اش كيساوي الانتجرال، يعني نقلبو على الدالة الأصلية ديال إكس على كوس كاري دو إكس دي دو إكس. بما أننا في الفقرة ديال المكملة بالأجزاء، إذن كما العادة دائما نضع U لإكس ثم في بريم دو إكس. U لإكس من طبيعة الحال هنا كيبقى لنا حسن الاختيار ديال U لإكس وديال في بريم دو إكس، دونك كناخدو U لإكس هي إكس ثم في بريم دو إكس هي واحد على كوس كاري دو إكس. قلنا هنا كنديرو اشتقاق، هنا تكامل. دونك الاشتقاق ديال U لإكس غيعطينا U بريم دو إكس اللي كتساوي واحد ثم في دو إكس كتساوي، هنا كنعرفو بأن التكامل ديال واحد على كوس كاري دو إكس هي طونجونت لو إكس. لماذا؟ لأن كنعرفو بأن لا ديريفي ديال طونجونت دو إكس بريم كتساوي واحد زائد طونجونت أو كاري دو إكس اللي كتساوي واحد على كوس كاري دو إكس. هنا ساهل أننا نبينو حساب، يعني فقط ممكن ناخدو أن سور كوس كاري دو إكس كيساوي واحد غنعوضوه بسينوس كاري دو إكس بلس كوس كاري دو إكس على كوس كاري دو إكس كتساوي نقسمو المقام تساوي سينوس أو كاري دو إكس على كوس كاري دو إكس زائد كوس كاري دو إكس على كوس كاري دو إكس. كنلقاو هنا واحد زائد طونجونت كاري دو إكس. ممكن نقولو بأن واحد على كوس كاري دو إكس هي واحد زائد طونجونت كاري دو إكس. باش نبينو الاشتقاق يكفي أننا نوضعو طونجونت يساوي سينوس على كوسينوس ونحسبو الاشتقاق ديال اف على جي. دونك نرجعو للتكامل ديالنا. اش يساوي، الآن ممكن نبسطو اش يساوي، قلنا بأن التكامل ديال U في بريم كتساوي U فوا في ناقص الانتجرال ديال U بريم فوا في. دونك نطبقو القاعدة، إذا اش يساوي اللي هي U فوا في بريم مع U هي إكس و في بريم هي أن سور كوس كاري، دونك كتساوي U فوا في. U فوا في U يعني و في، دونك إكس فوا طونجونت دو إكس إكس فوا طونجونت دو إكس ناقص الانتجرال ديال U بريم فوا في. U بريم فوا في، دونك طونجونت دو إكس ناقص طونجونت دو إكس دي دو إكس. الآن ممكن نزيدو نبسطو، دونك إكس فوا طونجونت دو إكس ناقص الانتجرال، ممكن نكتبو طونجونت على شكل سينوس دو إكس على كوسينوس دو إكس دي دو إكس يساوي، دونك اش يساوي إكس طونجونت دو إكس ناقص، لاحظو بأن السينوس
ممكن نعوضوها بالكوسينوس. لا ديريفي ديال الكوسينوس بريم على الكوسينوس ديال إكس. لا ديريفي ديال الكوسينوس، لا ديريفي ديال الكوسينوس غتعطينا موان سينوس، دونك غنضربو فواحد الموان هنا. أنا ممكن نستعمل الدائرة باش نبسط لكم كوسينوس سينوس. دونك هنا كاينة سينوس دو إكس كوس إكس موان سينوس دو إكس موان كوس دو إكس. في هاد المنحة نهضرو على الاشتقاق، وفي المنحى المعاكس نهضرو على التكامل. يعني أن الاشتقاق ديال السينوس كيعطينا الكوسينوس، الاشتقاق ديال الكوسينوس كيعطينا موان سينوس، وهكذا. والتكامل ديال موان سينوس كيعطينا الكوسينوس، التكامل ديال الكوسينوس كيعطينا سينوس. دونك داكشي علاش زدت هنا ناقص، لأن عندي الاشتقاق ديال الكوسينوس يعطينا موان سينوس، وأنا عندي سينوس. دونك اش الآن ممكن نكتبو اش يساوي إكس طونجون دو إكس زائد، هنا كان عندي ناقص مع ناقص، هنا يو بريم على يو بريم على يو. كنعرفو بأن الانتيغرال ديال يو بريم على يو دي دو إكس هي ال ان، القيمة المطلقة ديال يو لو إكس. دونك غنستعملو هاد الخاصية. هنا يو بريم يو هي كوسينوس، وهنا يو بريم، دونك زائد ال ان ديال كوسينوس دو إكس. النتيجة النهائية نأثروها. دونك اش هي إكس طونجون دو إكس زائد ال ان دو إكس، ال ان دو كوسينوس دو إكس. أمر إلى التكامل الموالي اللي هو إي من صفر حتى بي سيغ دو إكسبونسيال موان دو إكس كوس إكس دو دي إكس. دونك إي يساوي الانتيغرال من صفر حتى بي سيغ دو إكسبونسيال دو إكس كوسينوس إكس دي دو إكس. نعاود نذكر بالقاعدة اللي كنتبعو ديال ال بي او تي، باش اللي ما شافش الفيديو السابق يفهم كيفاش كنختاروا الاسبقيه ال pour la fonction ln logarithme pour les polynômes p de x حدوديه، la fonction exponentielle الأسية الدالة الأسية، ثم trigonométrie الدوال المثلثية. هنا كنسبقوا الأسبقية ديال ln في اختيار u de x. دونك عندي هنا الاكسبونسيال مع التريغونومتريك، دونك كناخدو الدالة الاكسبونسيال هي u de x. دونك نضع u de x يساوي اكسبونسيال موان 2x و v بريم دو x يساوي كوسينوس x. قلنا هنا كنديرو اشتقاق، هنا تكامل. دونك u بريم دو x نحصلو على اشتقاق ديال اكسبونسيال موان 2x هي موان 2 اكسبونسيال
moins 2x ثم v de x يساوي دونك التكامل ديال الكوسينوس غنعاودو نردكم للدائرة. التكامل ديال الكوسينوس في هاد المنحى قلنا يعني سينوس دو اكس، سينوس دو اكس. إذن إي تكتب على الشكل التالي U fois V يعني exponentielle moins 2x fois sinus de x ناقص U prime 2 exponentielle moins 2x sinus x d de x. ما بين صفر pi sur 2 0 et pi sur 2. كنلاحظوا بأن التكامل باش نحسبوه سنستعملو نفس الطريقة المكملة بالأجزاء. غنوضع دونك غنبسطو هو الأول إي يساوي اكسبونونسيال ديال موان بي سور دو سينوس ديال بي سور دو هي واحد دونك غتبقى اكسبونونسيال موان دو فوا بي سور دو يعني غتعطينا موان بي فوا سينوس بي سور دو هي ان ناقص سينوس دو زيرو اكسبونونسيال دو زيرو فوا سينوس دو زيرو سي زيرو دونك غتبقى زيرو ناقص تولي زائد اثنان اكسبونونسيال موان دو اكس سينوس اكس دي دو اكس. نوضع التعبير هو ا. دونك غنحسبو ا بنفس الطريقة ا يساوي الانتجرال ديال اكسبونسيال موان دو اكس سينوس اكس دي دو اكس. بنفس الطريقة نضع u دو اكس يساوي و في بريم دو اكس يساوي. هنا عندنا دالة أسية دالة اكسبونسيال و دالة تريغونومتريك يعني مثلثية. دونك ناخدو وحنا كنعرفو بأن القاعدة المتبعة هي ال بي او تي يعني الأسبقية لإكسبونسيال. دونك كنوضعو u دو اكس هي الإكسبونسيال موان دو اكس و في بريم هي سينوس دو اكس. هنا اشتقاق هلا غنبقى ندير ديريفي انتجرال تكامل ديريفي انتجرال اشتقاق تكامل u بريم دو اكس كتساوي ناقص 2 اكسبونسيال موان دو اكس نفس الشيء و في دو اكس الانتجرال ديال السينوس. غنرجعو للدائرة فقط باش تفهمو اش كندير. دونك سينوس وحنا في هاد المنحى بين تكامل دونك غنمشيو في هاد المنحى غنلقاو بأنها هي موان كوسينوس. دونك موان كوسينوس دو اكس. إذن أ الانتجرال أ كيساوي U fois V donc exponentielle moins 2x et moins fois cosinus de x ناقص U prime fois V donc ناقص fois ناقص غتعطينا زائد 2 exponentielle moins 2x cosinus x من 0 tel pi sur 2 0 et pi sur 2. كنعرفو بأن الكوسينوس ديال بي سور 2 يتيكال 0 دونك التعبير الأول غيساوي 0 دونك يساوي 0 و الكوسينوس ديال 0 هي 1 دونك 0 موان مع موان غتعطينا بلس اكسبونونسيال ديال 0 هي 1 الكوسينوس ديال 0 هي 1 دونك زائد 1 ناقص وهاد التعبير 2
اكسبونونسيال موان 2 اكس كوس اكس. كنلاحظوا بان هذا التعبير سبق لينا بدينا به، اللي هو اي. دونك هذا هو اي ا est égal à moins 2i. هلا غنأطرو هاد النتيجة لأن غنحتاجوها في التعويض. غنرجعو ل اي، التعبير اللي لقينا في اي آخر تعبير اي اكسبونسيال ديال موان بي. دونك إذا اي يساوي اكسبونسيال موان بي زائد 2 ا زائد 2 ا، و ا حسبناها قبل، يعني اكسبونسيال موان بي زائد 2. التعبير ديال ا هو 1 ناقص 2 اي. كتلاحظوا بان التكامل في هذه الحالة درناه جوج المرات التكامل بالأجزاء باش نحصلوا على دونك اي. لقينا اي اون فونكسيون ديال اي. دونك اي اتيكال اكسبونسيال موان بي زائد 2 ناقص 4 اي. ردوا 4 اي للجهة الأخرى تعطينا 4 اي زائد 4 اي يساوي اكسبونسيال موان بي زائد 2. يعني عندنا 5 اي يساوي اكسبونسيال موان بي زائد 2. يعني أن اي يساوي 1 على 5 اكسبونسيال موان بي زائد 2. النتيجة النهائية. مهم جدا أننا نعرف بأن التكامل بالأجزاء ممكن نديرو جوج المرات في نفس التكامل. أمر إلى السؤال الموالي. بالنسبة للتكامل ك نتبعو نفس الطريقة. إلا لاحظتوا راه نفس الشيء، السينوس فقط اللي بدلنا بالكوسينوس و 2 إكس، نفس الطريقة المتبعة لحساب التكامل إي. دونك غندوزو جي ال ان دو إكس على إكس على بويسونس ان دو إكس. دونك جي يساوي التكامل ديال ال ان دو إكس على إكس ان دي دو إكس. بما أننا نستعمل التكامل بالأجزاء دونك نضع نفس الطريقة المتبعة U دو إكس و في بريم دو إكس. U دو إكس ناخدو ال ان دو إكس بنفس بقاعدة ال بي او تي. في دو إكس هي 1 على إكس أس إن اللي هي إكس على بويسونس موان إن. وكنا غنستعملو لا ديريفي الاشتقاق. هنا الانتيغرال التكامل غنحصلو على U بريم دو إكس اللي كتساوي 1 على إكس. الاشتقاق ديال ال ان دو إكس هي بريم، هي 1 سور إكس. في دو إكس الانتيغرال ديال إكس على بويسونس موان إن هي 1 على كناخدو الأس ناقص إن بلس 1 ثم إكس موان إن بلس 1 كنزيدو 1 على الأس. إذا جي يصير على الشكل التالي U فوا في. دونك 1 على 1 ناقص إن، هنا قلبت 1 ناقص إن إكس على بويسونس موان إن بلس 1 مضروبة في ال ان دو إكس ناقص 1 على 1 ناقص إن مضروبة في 1 على إكس مضروبة في إكس على بويسونس 1 ناقص إن. إذا جي كتساوي 1 على 1 ناقص إن
ln دو إكس. هنا ممكن نردو إكس للمقام، تعطينا إكس على بويسونس n موان 1. نقلبو إشارة هنا، يعني كنديرو ناقص عامل موان n بلس 1، ثم ناقص واحد على واحد ناقص n انتجرال غنبسطو وتعطينا واحد على إكس ضربة في إكس n ناقص واحد ديرو إكس. دائما غنبسطو، دونك جي يساوي ln دو إكس على واحد ناقص n إكس n موان 1 ناقص واحد على واحد ناقص n، ثم واحد على نقصو نجمعو، يعني غتعطينا إكس أو بويسونس n ديرو إكس. كنجمعو الأسين، هنا كاين عندي أس واحد، كنجمعو n زائد واحد ناقص واحد غتعطينا إكس أس n. دونك جي يساوي ln دو إكس على واحد ناقص n إكس أس n ناقص واحد ناقص واحد على واحد ناقص n. هنا الانتجرال ممكن نكتبو الكتابة بالشكل التالي كما كتبناها سابقا، موان n ديرو إكس اللي هي ln دو إكس على واحد ناقص n إكس على بويسونس n موان 1 ناقص واحد. دونك هنا غنديرو نفس الطريقة اللي درنا تكامل ديال إكس على بويسونس موان 1. دونك غنديرو واحد على ناقص n كنزيدو واحد إكس على بويسونس موان n بلس 1. دونك يساوي ln دو إكس على واحد ناقص n إكس n موان 1 ناقص، هنا غنبسط غتعطيني واحد ناقص n، دونك واحد على واحد ناقص n أس 2 إكس أس واحد ناقص n. هذا هو التعبير النهائي ديال جي. ممكن نردو إكس على بويسونس ان موان n نردو المقام، ولا نخليوه كتابة على الشكل التالي فقط. كما قلت بالنسبة للكا نفس الطريقة المتبعة، في ربما نشوفوه في فيديو مقبل إن شاء الله. وصلنا لنهاية هذا الفيديو، كان معكم الأستاذ خالد الناجي. متنساوش تبارطاجيو الفيديو ديالنا على القناة ديالنا مدرسة الرياضيات الفيزياء، وانتظرونا في الفيديو المقبل إن شاء الله. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.